مرحبا بكم متابعي قناة دغدغ عقلك. لماذا طلبت أنجلينا جولي الطلاق من براد بيت؟ جاء خبر انفصال أشهر ثنائي في هوليوود أنجلينا جولي وبراد بيت مفاجئا، حيث طلبت جولي الطلاق بعد قصة حب عمرها 12 عاما. لكن ما هي الأسباب؟ ونقل موقع باج 6 عن مصدر مطلع أن طلب جولي الطلاق كان بعدما علمت الأم ل6 أبناء 3 منهم بالتبني بأن بيت على علاقة مع النجمة الفرنسية ماريون كوتيار التي كان يصور معها فيلما مشتركا في لندن. وأحست جولي بالخيانة من زوجها، وعلى إثر ذلك قامت جولي بوضع مراقب خاص أتاها بالخبر اليقين عن وقوع الممثل الخمسيني الشهير بحب غيرها طيلة 2 واللافت أن هذه المدة هي فترة الزواج التي كللت 10 أعوام قبلها من العلاقة التي بدأت في عام 2004. كما كان للإدمان على شرب الكحول على ما ذكره المصدر نفسه ومواقع أخرى دور في طلب الطلاق الذي تقدمت به جولي، ومنحت شريكها السابق حق زيارة الأولاد من غير أن تطلب النفقة. لكن مصدرا قريبا من الممثلة الفرنسية نفى الشائعات، مصرا على أن كوتيار لا تزال مع شريكها الممثل والمخرج الفرنسي غيلوم غانيت. وقال روبرت أوفر محامي جولي في بيان له: لقد اتخذ هذا القرار من أجل مصلحة الأسرة، هي لن تعلق عليه وتطلب احترام خصوصية الأسرة في هذا الوقت. وأظهرت وثائق المحكمة أن جولي الحائزة على جائزة أوسكار قدمت الطلب أمام المحكمة في لوس أنجلوس وأرجعته لخلافات يتعذر حلها. وطلبت جولي الحضانة الكاملة لأطفالهم ال6 الذين تتراوح أعمارهم بين 8 و15 عاما، مع السماح لبراد بيت بزيارتهم. وذكرت جولي أن الانفصال بدأ في 15 أيلول سبتمبر. وقال بيت في بيان لصحيفة بيبو: أشعر بحزن شديد بهذا الشأن، لكن المهم الآن هو حياة أبنائنا. ألتمس من الصحافة أن تمنحهم المساحة التي يستحقونها خلال هذا الوقت الصعب. وتزوج جولي وبيت في عام 2014 بعد صداقة استمرت 10 أعوام.